هل ابني هيشفى هيخف؟ بنلاقي مراكز كتير قوي عامل لك يافطة كبيرة جدا وكاتب لك علاج التوحد حتى الشفاء التام او الوصول بأطفال التوحد للشفاء التام. السلام عليكم. في الفيديو ده هنتكلم او هنجاوب عن اغلب الاسئلة اللي كتير من اباء وامهات اطفال اضطراب طيف التوحد بيسألوها. في البداية بس عايزين نوضح ان اضطراب طيف التوحد من سنة 41 يعني منذ اكتشافه، ومفيش اتفاق واضح على مسمى ليه. فهنلاقي ناس مثلا بتقول توحد، وناس بتقول سمات توحد، ناس بتقول اضطراب طيف التوحد، ناس بتقول ذاتوية. هنلاقي ان المسميات كتير جدا لان الترجمات بتاعته اختلفت من دولة لدولة، وحتى هنلاقي ان جوه الدولة الواحدة المسميات بتختلف. اول سؤال بيسأله ولي الامر ومن حقه انه يلاقي الاجابة الكاملة عليه: والله انا ابني الدكتور شخصه باضطراب طيف التوحد. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ببساطة ابن حضرتك طفل مختلف، بيمثل فئة من فئات التربية الخاصة. فئات التربية الخاصة دي اللي هي ايه؟ اللي هي الإعاقة العقلية مثلا، اضطراب طيف التوحد، الإعاقة السمعية، الإصابة الدماغية. يعني ايه برضو الكلام ده ليك كولي أمر؟ يعني ابنك هيحتاج أو هيبقى له احتياجات مختلفة عن باقي إخواته. لازم تفهم الكلام ده من أول يوم من وقت التشخيص، لازم تفهم الكلام ده علشان تبدأ تفهم احتياجاته دي وتبدأ تشتغل عليها انت وباقي أفراد الأسرة. فطفلك هيتأهل بشكل مختلف، هيتعلم بشكل مختلف، احتمال يدخل مدارس عادية واحتمال لا. بس الطفل ده النقطة الأكيدة انه هيحتاج خدمات معينة هتكمل معاه في كل مرحلة من المراحل اللي هيمر بيها. فوهو داخل المدرسة محتاج تأهيل لده، وهو داخل الجامعة محتاج تأهيل لده، لو هيدخل أو هياخد تأهيل مهني محتاج تأهيل لده، لو هيشتغل محتاج تأهيل للشغل ده، لو هيتجوز برضه محتاج تأهيل لده. ودي أول حاجة لازم تعرفها كولي أمر من أول يوم من وقت التشخيص، علشان زي ما قلت تبدأ تشتغل معاه على كل احتياجاته دي. طيب، تاني سؤال لولي الأمر أو ولي الأمر بيسأله: يعني إيه اضطراب طيف التوحد؟ اضطراب طيف التوحد زيه زي المسمى كده، المصطلح أو التعريف بتاعه برضه مفيش تعريف ثابت، لكن أبسط تعريف هو اضطراب أو مشكلة عصبية في خلايا الدماغ بيصيب الأطفال منذ الولادة. ولازم نعرف إن الأطفال مختلفين، يعني مفيش اتنين زي بعض. ولازم كمان تعرف إن الاضطراب ده الطفل زي ما قلت بيتولد بيه، لكن الأعراض بتظهر إمتى؟ الأعراض ممكن تظهر في عمر شهر، في عمر سنة، في عمر سنتين، ممكن تظهر لحد سن 8 سنوات. لكن لو بعد 8 سنوات فده مش اضطراب طيف التوحد. طيب، نيجي للسؤال اللي أغلب الآباء والأمهات بيسألوه: هل ابني هيشفى هيخف؟ بنلاقي مراكز كتير قوي عامل لك يافطة كبيرة جدا وكاتب لك علاج التوحد حتى الشفاء التام او الوصول بأطفال التوحد للشفاء التام. طبعا كل الكلام ده كلام فاضي. اضطراب طيف التوحد اضطراب ملازم مكمل مع الطفل، لكن طرق التدخل مع الطفل هي اللي هتخفف من الاضطراب او من حدة الاعراض. واكتر شكوى بنسمعها من اولياء الامور ان ابنه اصبح معطل بالنسبة له، ما بقاش قادر يهتم باخواته زي الاول، ما بقاش قادر يحضر مناسبات اجتماعية زي الاول، ما بقاش قادر يخرج، ما بقاش قادر يسهر مع اصحابه، ما بقاش قادر يستضيف ناس في بيته زي الاول، ما بقاش قادر يتجمع مع عيلته. اغلب الناس بتتململ من الطفل او بتشتكي من الطفل ده. المشكلة ان الاعراض السلوكية اللي عند طفل اضطراب طيف التوحد واللي بتختلف من طفل لاخر زي ما قلت هي اللي بتخليه طفل مختلف، مش سلس في كل حاجة، مش سلس في التعامل، محتاج تأهيل، محتاج تدريب، محتاج تكرار كتير كتير كتير. اللي هقوله الصبح هو اللي هقوله الظهر هو اللي هقوله بالليل. محتاج امهد له لكل خطوة هنعملها، محتاج امهد له وافهمه ان احنا مثلا هنروح عند ناس، محتاج امهد له ان احنا هنروح المكان الفلاني، محتاج امهد له هيتصرف ازاي، محتاج اعلمه هيعمل ايه، هيتعامل ازاي، محتاج امهد له واعلمه كل حاجة، وافضل اكرر كل شوية وافضل اكرر عليه. زي ما قلت اللي هكرره اللي هقوله الصبح هكرره الظهر هكرره بالليل. لكن انا لو عملت ده فعلا واستمريت عليه بشكل سليم واشتغلت صح، كل ما الطفل ده هيتطور معايا وهبدأ اتجنب حدوث المشاكل دي. السؤال اللي بعد كده: الموضوع ده او الاضطراب ده بيأثر على الطفل في ايه؟ الاضطراب ده بيأثر عليه في كل حاجة. فالطفل ده لو ما نماش في بعض الجوانب قبل سن دخول الحضانة هيبقى عنده مشاكل، لو ما كانش بيستقبل كويس هيبقى عنده مشاكل، لو غير مدرك هيبقى عنده مشاكل، لو ما بيقدرش يعبر هيبقى عنده مشاكل في اللغة التعبيرية.
لو ما عندوش لغة هيبقى عنده كسور أو تأخر نمو لغوي، هيبقى عنده مشاكل كتير جدا لو ما اشتغلتش معاه صح. ده غير ان في مشكلة كبيرة جدا بتقابل اغلب اولياء الامور، ان الطفل جه في سن التدريب على الحمام وما هواش مستجيب. طب هتدخله حضانة ازاي؟ هتسيبه ازاي؟ ويبدأ ولي الامر يقلق وتبدأ المشاكل تكتر. نفس المشكلة كمان هتقابلني في الجانب الاجتماعي. انا بودي الطفل الحضانة ليه؟ احنا لما بننصح بان الطفل يروح الحضانة بنقول علشان يروح يتفاعل مع الاطفال، يتعلم يسلم، يتعلم ان هو يلعب مع صحابه، ياخد دور، يلتزم بدوره، يتفاعل مع الاطفال، يتفاعل مع المدرسات بتوعه، يبدأ يتعامل، يضرب، يتضرب، يقع، يقوم، يبدأ يتحرك ويتفاعل. الطفل ده هيبقى عنده مشكلة في الجانب الاجتماعي. نفس الفكرة هيكون عنده مشاكل في الجانب المعرفي، أدوات القراءة والكتابة والحساب. هيروح المدرسة ازاي وهو عنده المشاكل دي؟ علشان كده بنأكد دايما على التدخل المبكر مع الطفل. كل ده بيساعد في تأهيل الطفل، في تقليل حدة أو في تخفيف الاضطراب، تقليل حدة الأعراض. طيب نيجي بقى لسؤال مهم جدا، هل كل الأطفال عندها المشاكل دي؟ لا طبعا. زي ما قلت في البداية مفيش طفلين زي بعض، فمش كل الأطفال هيكون عندها نفس المشاكل. سؤال تاني مهم جدا، الدكتور طلب مني أشعة وتحاليل ليه؟ مفيش أشعة وتحاليل بتثبت وجود الاضطراب. الدكتور بيطلب منك الأشعة والتحاليل علشان ينفي أو يستبعد أورام الدماغ، مشاكل الدماغ، الإصابة الدماغية، وجود كهرباء. يبدأ يستبعد كل المشاكل دي علشان بعد كده يحط لك التشخيص السليم بتاعك. لكن مفيش أشعة ولا تحاليل هتساعد في ان هو يتأكد من وجود الاضطراب. طيب بعض العائلات بتسأل ابني الدكتور شخصه بانه سمات توحد. الحقيقة مفيش حاجة اسمها سمات توحد. بعض الأطباء أو بعض الأخصائيين بيستخدموا كلمة سمات توحد أو مصطلح سمات توحد علشان يخففوا الصدمة على الآباء، لأن زي ما احنا عارفين مش سهل على ولي الأمر إنه يقبل التشخيص ده أو إنه يبقى متقبل الموضوع، لدرجة إن في آباء ممكن تضرب، يعني ممكن يضرب الدكتور لو قال له كده، أو ممكن يعترض على الدكتور، أو ممكن يعمل مشكلة مع الدكتور. فأغلب الناس بتستخدم مصطلح سمات التوحد ده علشان يخفف بس من الصدمة. لكن في درجات للتوحد، يعني ممكن يكون ابنك اتشخص باضطراب طيف التوحد، ممكن يكون بسيط أو متوسط أو شديد، ممكن يكون معاه إعاقة تانية وممكن ما يكونش معاه، ممكن يكون توحد ناطق، لأن زي ما احنا عارفين في توحد ناطق وفي غير ناطق. فممكن ابنك يكون بيتكلم أو ما بيتكلمش، ولو ما بيتكلمش هيتكلم مع التأهيل أو مش هيتكلم. لكن مفيش حاجة اسمها سمات توحد. وزي ما قلت ممكن يكون في إعاقة مزدوجة، يعني ممكن يكون في إعاقة تانية مع اضطراب طيف التوحد كمان. نيجي بقى للسؤال المهم قوي، أنا كولي أمر من حقي إيه؟ من حقك تعرف كل حاجة تخص طفلك، من حقك إنك تتعلم كل حاجة هتعملها مع طفلك، من حقك تعرف دورك إيه بالظبط في الفريق اللي هيتعامل مع طفلك أو اللي هيشتغل مع طفلك، لأنك أهم عضو في الفريق ده. أنت اللي هتقعد معاه في البيت، أنت اللي هتمشي معاه في الشارع، أنت اللي هتركب معاه المواصلات، أنت اللي هتخرج معاه، أنت اللي هتسافر معاه، أنت اللي هتعمل معاه كل ده، أنت اللي موجود معاه 24 ساعة. لازم تعرف إيه دورك وتعرف إيه اللي المفروض تعمله مع الطفل ده وتبدأ تشتغل معاه علشان تطور من طفلك وتبدأ تنمي قدراته أو تساعده في تخفيف حدة الاضطراب أو تقليل الأعراض. طيب إمتى أقلق أو أشك في طفلي؟ ده سؤال تاني برضو. ببساطة عندك حاجتين أساسيين. أول حاجة منهم، لو ابنك عنده مشاكل اجتماعية لازم تقلق وتشك. لو عنده مشاكل سلوكية أو عنده سلوكيات غريبة لازم تقلق وتشك. لكن لو ابنك عنده مشاكل اجتماعية فقط بس كل مشكلته إنها مشاكل اجتماعية، في الغالب ده هيكون اضطراب التواصل الاجتماعي، مش هيكون عنده اضطراب طيف التوحد. سؤال تاني برضو، هل التوحد مرض؟ لا، التوحد مش مرض، التوحد اضطراب. لأننا لو قلنا إنه مرض فهنبدأ نسأل عن العلاج، زي الضغط مثلا له علاج، السكر له علاج، القلب له علاج، وهكذا. لكن التوحد اضطراب مش مرض. السؤال اللي هيترتب على السؤال ده أو على الإجابة دي، طب ليه الدكتور بيكتب لي أدوية؟ وهنا عايز أوضح نقطة مهمة جدا، لأني شفتها كتير. ألاقي مثلا ولي أمر بيقول لي ده احنا رحنا للأخصائي فلان وكتب لنا على نوع دواء معين، رحنا للأخصائية فلانة وكتبت لنا على دواء معين. مفيش أي حد من حقه إنه يكتب لك دواء غير الطبيب، ولازم يكون كمان طبيب مختص، هو ده اللي يقدر يكتب لك الدواء
أو يبدأ يتكلم في الدواء أو يتكلم حتى في تحديد الجرعات بتاعته، لكن الأخصائي ملوش أي دور في ده. طيب ليه الدكتور بيكتب لك أدوية؟ أغلب أدوية اضطراب طيف التوحد أدوية عرضية بتشتغل على العرض فقط، ممكن تساعدك كمان في إن أنت تزود أو تحسن الانتباه، التركيز، الإدراك، الذاكرة، لكن ما بتشتغلش لعلاج الاضطراب نفسه. طيب السؤال اللي بعد كده وهو التواصل البصري، هل في دواء هيحسن التواصل البصري؟ لا، التواصل البصري بيتحسن من خلال تدريبات معينة شرحناها قبل كده في فيديو تاني، هسيب لكم اللينك بتاعه في الوصف، تقدروا تشوفوه وتشتغلوا بالتدريبات دي، تدريبات كويسة جدا وهتحقق معاكم نتائج كويسة قوي. وفي الآخر حاجة مهمة جدا، لازم تعرف ان الطفل ده نعمة من ربنا، ولازم تعرف ان هو طفل مختلف وتتقبل اختلافه ده. ما ينفعش يبقى كل سعيك انك تخليه طفل طبيعي، لا، اقبل اختلافه وابدأ اشتغل معاه، ابدأ نمي مهاراته، نمي قدراته، طور من الطفل، ابدأ اشتغل معاه، ابدأ معاه من بدري من سن مبكر، ابدأ اشتغل معاه في البيت، اشتغل معاه في كل مكان، ويبدأ كل أفراد الأسرة يشتغلوا على تطوير مهارات الطفل ده وقدراته لحد ما اوصل بيه انه يقدر يعتمد على نفسه في كل احتياجاته واكتر كمان من كده. ان شاء الله الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وان شاء الله نتكلم في فيديوهات جاية عن تدريبات مهمة جدا لأطفال اضطراب طيف التوحد.